مرحبا أحبائي، إن شاء الله تكونوا بخير وأحسن حال. أنتوا عم بتشوفوني اليوم. وصفة اليوم هي البيتي فور بعجينة وحدة وبدون قالب. عملت أشكال ونكهات مختلفة كتير. أنا جربت هالوصفة بأكثر من مقادير مختلفة وعملت فيها شوية تعديلات عشان كنت حبي أعرف أحسن نسخة من المقادير تعطيني البيتي فور وكون راضي عنه ويكون مثل ما أنا بدي إياه، اللي هو ناعم كتير وبيدوب بالتم وبنفس الوقت خفيف كتير ويكون هش. تعالوا تنشوف المقادير. بداية بدي عدد 2 من البيض. البيض دايما بكل وصفات الحلو بدها تكون بحرارة الغرفة. بضيف عليهم 250 جرام من الزبدة أو المارغريت، كمان بدها تكون بحرارة الغرفة، وكل ما كانت نوعية الزبدة أطيب كل ما طلع عنا بيتي فور أطيب. ضيف عليهم كوب من الزيت النباتي. الزيت يلي أنا مستخدمته هو زيت الذرة. رح ضيف عليهم ملعقة صغيرة من الفانيليا أو سكر الفانيا، وكوب من سكر البودرة. هذا السكر البودرة أنا طحنته عندي بالبيت، عندي مطحنة صغيرة، أكيد فيكم تجيبوا جاهز بيكون لسه أفضل وأريح لكم. رح أعمل لهم خلطة صغيرة على الخفيف، مش ضروري ينخلطوا كتير منيح. السكر البودرة بهيدي الوصفة أحسن بكتير من السكر العادي، تما يترك حبيبات بتقرش بالبيتي فور بعد الخبز. فلو انتوا اول مرة عم تعملوا البيتي فور ان شاء الله حتحسوا اليوم انه هو سهل كتير وبسيط، ورح اعطيكم اياه بالمقادير المضبوطة ونصائح عشان انتوا عم تعملوا يكون الشغل سهل كتير. هون ضفت 5 أكواب من الطحين أو دقيق القمح، وحطيت كوب على جنب احتياط إذا عزتوا، وملعقة طعام من البيكنج باودر أو خميرة الحلويات، وملعقة صغيرة من الملح. الملح بيوازن النكهات بوصفات الحلو. هلا ما بقى لنا شغل بالسباتولا، رح نشيلها على جنب ورح نبلش نعجن بإيدينا. حب كتير فرجيكم القوام هلا كيف بيطلع. ما بيطلع قوامه مثل عجينة الفطائر، لا بيطلع قوامه مفتفت أو مبرغل. فدايما بقول الطحين من بلد لبلد بيفرق. عمهل شوي شوي بالطحين بس توصلوا للقوام يلي انا رح فرجيكم اياه هلا، معناتها خلص هيدا هو. لا تزيدوا طحين ولا تكتروا سوائل. شايفين القوام كيف؟ هيك مثل الرمل. باخد قطعة وبعملها بين ايدي، اذا تماسكت معناتها خلص انا وصلت للنتيجة المزبوطة. واحلى شي بهالعجينه انه ما بدها ترتاح، دغري فينا نشتغل فيها. والكبات الطحين اكيد معزناها رجعناها على العلبه. اليوم انا حابه اعمل كذا نكهه للبيتي فور، رح اقسمهم ل3 اقسام متساويه، ولكل قسم رح احط له نكهه مختلفه تأعطي افكار ليلي ما عنده هيدي النكهه يستخدم النكهه الثانيه، اللي ما عنده الثاني يستخدم الثالثه. بضل في افكار فيكن تعملوا اي شيء متوفر عندكم بالمطبخ فيكن انتو تستخدموه تعملوا منه نكهة للبيتي فور. انا نكهات يلي رح استعملها اليوم جهزتهم قدامي. اول شيء رح استخدم الطحينة او مسحوق الجنجلان. بعرف اهلنا بالمغرب والجزائر كتير بيسألوني عنه، واهلنا بالعراق بيسموه الراشي. رح احط له ملعقتين طعام، فيكن تزيدوا لعند ال3 ملاعق حسب انتو قد ايه بتحبوا قوة الطعمة. صراحة أنا كتير بحب طعمته. النكهة التانية رح أحط لها شوكولا. جبت أنا مكعب من الشوكولا قطعته بالسكين بهذا الحجم. فيكن تستخدموا الشوكولا اللي بيجي صغير شيبسي بس بيجي سعره كتير غالي، هذا أرخص لكم بكتير. جيبوا مكعب وأنتوا قطعوا بالسكين أوفر لكم. النكهة الثالثة رح أحط ملعقة طعام من القرفة أو الدارسين، وكوب من الجوز. انا طحنته بالفرامة بس ما خليته يصير بودرة، خليته هيك شوي صغير خشن بيلبق له يكون شوي ظاهر بالبيتي فور. رح بلش اعجنهم. شايفين القوام كيف احبائي؟ ما تقولوا يي مفتفت او شي لنضيف له زيت او نضيف له حليب او لا ابدا، هيدي هي المكونات التزموا فيها، بس عمهل شوي شوي بالطحين تتوصلوا لهيدا القوام. انكم تشدوه بين ايديكم يتماسك معناتها خلص. شايفين انا برجع بكبس عليه بتفتت. هذا هو القوام المظبوط. حبي هون احكي شغله بالنسبه للمقادير. المقادير هي من ايام كتب الطبخ القديمه يلي كانت عند امهاتنا، وكنت اقراهم انا عند الماما كتير انا وصغيره. الاختلاف ما بين الوصفات بيكون بالنسب ما بين الطحين والدهون يلي هي الزبده او الزبده والزيت ببعض الحالات، واحيانا بيكون الاختلاف بطريقه استعمال البيض.
بعض الناس بتستخدم البيض الكامل، والبعض بيستخدموا بس الصفار، وفي ناس بتعمل ميكس، يعني بيخلطوا ما بين الاثنين، يعني شوي صفار بيض وشوي بيضة كاملة. فأنا بحب قبل ما أعطيكم الوصفة يكون أنا مجربتها عشان أعرف الفرق بينهم، ومن تجاربي أنا حبيت أكتر شي المعمول يلي بتنعمل بالبيضة الكاملة، فتأثير البيض على المكونات بيفرق بالقوام. هلأ بنجي لهون لطريقة التشكيل بدون أي قوالب أو أي استخدام أي أدوات من المطبخ، هيك بإيدينا. شكله صراحة كتير لطيف، ولا أسهل من هيك. بثواني عملت أول صينية وخلصت أول نكهة، ولا أسهل من هيك، وشكله بيطلع كتير حلو على الشوي. أنا حقيقة أكتر شي حبيت المعمول يلي بينعمل بالبيض الكامل، لأن بياض البيض بيعطيها هيك هشاشة وقرمشة، وبيخلي حتى وزن البيتيفور خفيف كتير بالإيد. يعني أنتوا عم تحملوا البيتيفور كأنكم حاملين محرمة، عن جد بدون مبالغة، كتير وزنها خفيف وطعمتها بتدوب بالتم. حطيت هلا اول صينيه بالفرن، الفرن شاعل فقط من تحت على درجه حراره 180. نحن ما بدنا نعطيه لون، يعني اذا اخذ لون خفيف من تحت مش مشكله، بس نحن بدنا اياه ينشف نشفين. هون حاعمل الشكل الثاني يلي هي على نكهه الطحينه. استخدمت هي تاع البوظه، اذا ما عندكم اياه مش مشكله، استخدموا اي ملعقه عندكم اياها بالمطبخ. فاخذوا القياسات كلها قد بعضها واعملوها على شكل دائره، بيطلع عندكم الشكل كتير حلو. ويلي عنده قوالب يستخدم قوالب كمان مش مشكلة. وهي تاني الصينية بلمح البصر، عن جد صارت جاهزة، ما بتعب. والطريقة الثالثة أخدت بس القياس بالملعقة البوظة، بعدين أنا عملتهم بين إيدي هيك على شكل راس وحطيتهم بالصينية. وما في داعي تتركوا فراغات كتير بيناتهم، لأنه هني منن مثل الكوكيز بيرجعوا بيفلشوا وبياخدوا مساحة، لا. شايفين قد ايه قراب على بعض؟ ضلوا نفس الحجم بعد الشوي. حابة فرجيكم كعبة من تحت هاللون الحلو يلي اخدته لون خفيف، ومن فوق بعده ابيض، بعده محافظ على لونه، بس انا نشفتهم تنشيف. اخدوا عندي بالفرن بين ال 15 وال 17 دقيقة. ما شاء الله، يعني ما بحكي لكم على الريحة يلي لفت البيت لف، مش بس البيت، نزلت لتحت على الحارة. فيلي بيحب الحلويات طعمها يكون غني وفيها دهون عالية وتقيلة شوي، يستبدل البيض الكامل كل بيضة بصفارين من البيض. ويلي بيحب الحلو ينتفخ شوي صغير ويكون خفيف كتير، يستخدم البيضة الكاملة مثل ما أنا عملت. وبالنسبة للمطيبات أنا استخدمت للعجين بس الفانيليا. في ناس بتستخدم المي ورد والمي زهر، استخدموا أي شي متوفر عندكم واعملوا الوصفة وإن شاء الله رح تدعولي. وهي تاني صينية يلي على نكهة الطحينة صارت جاهزة. ودخلت صينية على نكهة الشوكولا، طعمتها مثل الكوكيز، وهي شغلة ولا أسهل من هيك. صراحة دغري هيك مباشرة صينية ورا الصينية، ما أخدوا وقت ولا مجهود، وكان الولاد كتير مبسوطين من النتيجة. شوفوا منظر هالطاولة شو حلو، تشكيل كتير حلوة، تشكيلات مختلفة بالجوز والقرفة وبالشوكولا وبالطحينة، تشكيلة بتعقد وكتير طيبة مثل اللي منجيبها من برا من المحلات. شوفوا منظر الطاولة قديه حلو. واكيد برجع بقولكم ما فيكم تتأيدوا بالمطيب او النكهات اللي انا حطيتها، فيكم انتوا تبدعوا من مطابخكم، شو عندكم حطوا، مكسرات، كاكاو، اللي بدكم اياه. وفيكم تلونوه بالملونات الغذائية اذا بتحبوا، فالولاد حينبسطوا كتير في اللون الاحمر واللون الاخضر، بيعطي شكل رائع. واكتر شي بحبه بهالوصفة انه العجينة ما بدها ترتاح، فاول ما بتعملوها مباشرة بتشتغلوا فيها وبتدخلوها على الفرن وبتصير جاهزة، ما بتاخد وقت ولا بدكم تنطروا لتختمر. تفرجيكم اول نكهة يلي على الشوكولا، ولا اروع من هيك. شكلها من برا ابيض ومبينين حبوب الشوكولا، ومن كعبة اخدي هاللون الذهبي.
شو بحكي لكم عن جد، ملمسها بالتم بتدوب، يعني ما بتلحقوا تعلكوها. اول ما بتعدوها بتحسوها دابت. نكهة رهيبة، ما في اطيب منها. تحطوا هيك قطعتين هيك عند الصبح للولاد او لإلكن مع كباية حليب او فنجان قهوة، فنجان نسكافيه، ولا اروع من هيك. هاي النكهة التانية يلي عالطحينة شكلها خرافي. انا صراحة لما نزلتها من ملعقة البوظة ما كبست عليها، مثل ما هي تركتها، بس يلي على نكهة الشوكولا كبستن شوي صغيرة. هون حبي فتفتها هيك بين ايدي، شايفين كيف اول ما بكبس عليها بتفتفت، ما بتنكسر شقفتين. هذا اكبر دليل على انه قد ايه هي هشة. وهيدي النكهة التالتة يلي عالجوز كمان كان طعمها كتير طيب. انا صراحة حبيتها كتير. الولاد حبوا يلي على الشوكولا كتير، وفي قسم من العيلة حبوا يلي على الطحينة. وبالنسبة لطريقة الاحتفاظ فيه، بتحطوه بعلبة يكون له غطا محكم، بتسكروا عليه كتير منيح، وبضل عندكم ايام ما بيصير على شي، بيحافظ على نكهته على طراوته، ولا ألذ من هيك. يا ريت لو حبيتوا فكرة الفيديو تعملوا لايك للفيديو. انا هون رح ينتهي الفيديو تبعي لليوم. بتمنى من كل قلبي تكونوا حبيتوا تجربوا. اخر شي بقلكن اني بحبكن كتير. باي.